السلام عليكم جميعا أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من اليو اس بوكس اوفيس. وفي حلقة النهاردة هستعرض لكم آخر أخبار الأفلام الجديدة، وكمان هنتعرف على ترتيب أفضل 10 أفلام حققت إيرادات في السينمات الأمريكية والعالمية، مع تقييم وتصنيف لكل فيلم. فمن غير ما أطول عليكم يلا بينا نبدأ. وكالعادة هنبدأ بالمركز العاشر بالجزء الخامس من سلسلة أفلام الأكشن The Hunger Games، واللي تراجع من المركز التاسع في 8 أسبوع عرض ليه. الفيلم من نوعية أفلام الأكشن والمغامرة والدراما، وحصل على تقييمات 7 من 10 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 80 ألف صوت، وحصل على 89% من تقييم الجمهور وعلى 64% من تقييم النقاد. ووصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 100 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات مليون و900 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات عالميا في 8 أسابيع عرض 328 مليون و269 ألف دولار. Engulfing the world. You're monsters! All of you! Good luck with that poor little songbird. Where is she? وجه في المركز التاسع فيلم السيرة الذاتية فيراري، بعد تراجعه من المركز الثامن في تاني أسبوع عرض ليه. والفيلم من نوعية أفلام السيرة الذاتية والدراما والتاريخ، وحصل على تقييمات 6.8 من 10 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 9900 صوت، وحصل على 71% من تقييم الجمهور وعلى 73% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 95 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 2 مليون و505 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات عالميا في أسبوعين عرض 23 مليون و366 ألف دولار. So deadly passion. Our terrible joy. I wondered when you'd be back. How can I stay away? أما المركز الثامن فجه فيلم السيرة الذاتية The Iron Claw، واللي تراجع من المركز السابع في ثالث أسبوع عرض ليه. الفيلم من نوعية أفلام السيرة الذاتية والدراما والرياضة، وحصل على تقييم 8.1 من 10 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 10,000 صوت، وحصل على 93% من تقييم الجمهور وعلى 89% من تقييم النقاد. ووصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 16 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 3 مليون و979 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات في 3 أسابيع عرض 24 مليون و336 ألف دولار. I told you to look out for him! I just love being out there with you guys. It's the only thing that matters to me. Lavonner will forever be the greatest family in the history of wrestling! وجه في المركز الرابع فيلم الأنيميشن مايجريشن، واللي تراجع من المركز الثالث في ثالث أسبوع عرض ليه. الفيلم من نوعية أفلام الأنيميشن والأكشن والمغامرة، وحصل على تقييمات 6.9 من 10 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 5200 صوت، وحصل على 85% من تقييم الجمهور وعلى 69% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 75 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 10 مليون و250 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات في 3 أسابيع عرض 150 مليون و708 ألف دولار. أما المركز السادس فجه فيلم السيرة الذاتية The Boys in the Boot، والفيلم من نوعية أفلام السيرة الذاتية والدراما والرياضة، وحصل على تقييمات 7.3 من 10 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 3100 صوت، وحصل على 96% من تقييم الجمهور وعلى 58% من تقييم النقاد.
ووصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 40 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 6 مليون و20 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات في أسبوعين عرض 33 مليون و903 ألف دولار. But they didn't understand who we were. Let's show them what's in this book. I don't believe what I'm seeing. أما المركز الخامس فجه الفيلم الرومانسي Anyone But You، والفيلم من نوعية أفلام الكوميديا الرومانسية، وحصل على تقييمات 6.6 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 6600 صوت، وحصل على 86% من تقييم الجمهور وعلى 52% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 25 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 9 مليون و500 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات في 3 أسابيع عرض 58 مليون و413 ألف دولار. We have to take it up a notch. Nice touch. Nice try. Oh, no, it's gonna be hard. When are you ever gonna learn? Fuck it, it's fine. وجه في المركز الرابع فيلم الأنيميشن مايجريشن، واللي تراجع من المركز الثالث في ثالث أسبوع عرض ليه. الفيلم من نوعية أفلام الأنيميشن والأكشن والمغامرة، وحصل على تقييمات 6.9 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 5200 صوت، وحصل على 85% من تقييم الجمهور وعلى 69% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 75 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 10 مليون و250 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات في 3 أسابيع عرض 150 مليون و708 ألف دولار. You're so adorable. Maybe I'll eat you. I'm kidding. Where am I? أما المركز الثالث فجه فيلم الأكشن أكوامان أند ذا لاست كينجدوم، واللي تراجع من المركز الثاني في ثالث أسبوع عرض ليه. الفيلم من نوعية أفلام الأكشن والمغامرة والفانتازيا، وحصل على تقييمات 6 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 26 ألف صوت، وحصل على 80% من تقييم الجمهور وعلى 35% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 215 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 10 مليون و610 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات عالميا في 3 أسابيع عرض 334 مليون و821 ألف دولار. وفي المركز الثاني دخل الفيلم الجديد الوحيد معانا الأسبوع ده، فيلم الرعب نايت سويم، والفيلم من نوعية أفلام الرعب والإثارة، وحصل على تقييمات 5 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 1700 صوت، وحصل على 44% من تقييم الجمهور وعلى 27% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 15 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 12 مليون دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات عالميا في أول أسبوع عرض ليه 17 مليون و663 ألف دولار. حضر شباك التذاكر الأمريكي فيلم المغامرة وونكا، والفيلم من نوعية أفلام المغامرة والكوميديا، وحصل على تقييمات 7.3 على موقع IMDb بإجمالي تصويت 55 ألف صوت، وحصل على 91% من تقييم الجمهور وعلى 84% من تقييم النقاد. وصلت ميزانية إنتاج الفيلم ل 125 مليون دولار، والفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات 14 مليون و430 ألف دولار، وبكده يكون حقق إجمالي إيرادات عالميا في 4 أسابيع عرض 465 مليون و854 ألف دولار. وبكده خلصت حلقتنا عن آخر أخبار أفلام البوكس أوفيس الأمريكي، فبتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وما تنسوش دعموني باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناة لو ما كنتش مشترك، وتفعيل زر الجرس. ونشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد.